جبت الحاجات من تحت. التلج ده تلج ايه؟ جو حلو. بنت الدنيا ممطره. انت جايب عدس؟ هو الشتاء ده محتاج ايه غير عدس؟ شتاء ايه واحنا لسه دخلنا في الشتاء؟ دخلت في الشتاء؟ اه. امال النطره اللي تحت دي ايه ان شاء الله؟ ده نطره نطرت شويه كده يبقى دخلنا في الشتاء؟ المطره مطرت شويه؟ ايوه دخلنا في الشتاء يا ماما. ده الدنيا تحت ملغوصه. هي عشان المطره نطرت شويه تقوم جايب عدس وتقول دخلنا في الشتاء؟ ما كنت تصبر شويه. انا ما بحبش العدس يا عم. يا بنتي الجو ده محتاج عدس. تعملي عدس شوربه. جو ايه؟ الجو حلو. جو ايه؟ جو مطره ايه؟ امال انت لابس بنص كم ليه لما الجو سقع؟ ما هو الجو هو مع العدس بالمطره حلو والله. لا انا مش هعمل عدس لسه، انا هخليه لما الشتاء يخش جايبه. وجايب لك بصل اهو شوربه. معرفش بصل ايه وعدس ايه اللي انت جايبه يا عمرو دلوقتي. انت مش قلت انا هنزل اجيب اي حاجه نتغدى؟ تجيب عدس؟ طب والعدس ماله مع المطره دي؟ والله يبقى جميل.